نعظم الاولى اجر كل الجزائريين، بو الجزائريين، ما كاش دار اللي ما دخلهاش. حازم كان يلم العائلات، كي كان رمضان كانوا يقولوا بلا حدود، كنا صغار كان ندخلوا نجروا نتفرجوا عليه. تسمى même انسان ما يعرفش بصح يعرفه parce que دخل لداره وتفرج عليه. ما ضرنيش غير انا، ضر كاع الناس الجزائريين. حازم بروحه انسان طيب، انسان كريم، انسان كان يجوا عنده من partout باش يتصوروا معاه، يدخلهم، يوكلهم، يشربهم. كاين من اهل الجنه. ويسلمك على جوارينا اللي راهم ماتوا بزاف ناس، وناس بزاف راحوا من الساحة الفنيه. ونطلب من الوزاره، وزارة الثقافه، يلتفتوا للفنان، مش حتى يطلب يقول غادي نداوي. عيب علينا، لا نحشموا، انا نحشموا. الفنان باش déjà الاسم تاع الفنان حاجة ثقيله، باش ترفدي يديك وتقولي باغي نداوي c'est grave. الناس ما تعرفش كاين، حنا ندسو صوالحنا، عيب تقولي ما عندكش، عيب. شوفوا فينا، شوفوا في الفنان. ما نطلبوش، حنا ما نطلبوش، هذا فن، ما تنجميش تطلبي. نديروا احترام غير هذه الكلمة تاع الفنان، نديروا لها احترام، ماشي ترفدي يدك وتقولي باغي نداوي، باغي نروح لفرنسا، باغي نداوي. رانا حق عليكم، فنان prioritaire على كل انسان. غدوه نبغي ندخل انا ال président تاع الطبو ندخل، انا فنانه، بصح ماشي تنقول. نتوما تعرفوا، السلطات اللي تعرف.